سلام سلام ناي ميسي تيب شانل تخاتات بيتسا هميني أخوم دحنا دخوم زاوية مسكن أنا سلامي كنت أنا سلام زل خدو ما سلام تخون لي ناي لباوت منيت أيو عشان باركس حدش نسبة أخوم سبسكرايب لايك شير ناغوركم بيتسا وكونا 10 نوت أخونا بيتسا شعزة 10 عيوات أخوم زلهم بعرفك إني قد إزاروكم بايزوي بتعمل يوتيوب قاعد حيت زلهم سبسكرايب تعمل مالتي أنا بيزاخات 10 شحاوز حنا مالتي إننا لو ما عند حدا لكم أتيزل لخدم ما لا قد يخاتي هابي بيرثداي اللي مجمرة أو كومنت هابي بيرثداي لكم لا بالوان ذا أنجي لخان شكورة إذا كانت زاوالي تعمل فوتيا مالتي والحمد يا ريوالس يا تلقى بتعمل فوتيا نفكرة والحمتي مع ري شكورة بعد ولد كله هابي بيرثداي لكم كلهم تحفوا لهم نقول حاول نسوي مالتي وترتل ديكم أنا بتعمينا الفوتو رأي عد خيرا أو زي أو وزي حقاي تقمتن شو أورد شمونتا واحد تقميتا عد خيرا وندرا عملتا أخيرا هابي بيرثداي نهضر على لنا مالتي خمس جرنا زجاجي يدينا لا تعمد بس على الأميرو غير مسكين صبوا حاجته أنا بزي حقا أي قرطنا نيو تنتوسنا فيديوهات مذكرت خوني له قريقة يهو يا قريب كني خبيثة كلهم نعتقد استماعكم صحابكم أو لازم تبذل هي بحيزوني ترى لهم كيك وانا أرسو يا موزلا فتح مدس للجيز أي حرفو زاوير مسكن كتبق دمق إلىكم بونت ويكل فيديو قاعد قارت أن أتي قرط راس كوي نمبر بتعمي يدس البل أو زي لنا أوكي أنا بزح فيديو أتخون أنا قطع مقالة حسلا لحسكو فيديو أتخون أتي قال أنا بخير نسل عنها قال الحسكو نيرا مالتي أو زي كيك تقوريس ومنا من كنوها ونا كيك كنبلعنا أو زي لانجو أو كيك مستقرسة هابي بيرثداي لا النايا أو زي كانش ليزرعنا بزح يرن تمسكن ولاد ጸጋ እግዚአብሔር ይባርክ ድሮ ተወሊዳት ዓመታ ገይራ ዝ አርሲ ማዕሬላ እንኳዕ ተወለድክልና ዛጓለይ ስጦታ ለኾና እየ ንሽተይ ኣብ ዩቲዩብ ክፅዕና ኣለሓት እየ ማለት እዩ ምስ ዓበይት ክትሪኦ ኣብ ዩቲዩብ ብጣዕሚ ይፅቡቕ ምክንያቱ ኣየጥፍኦን እዩ ዩቲዩብ ምሳኻ እዩ ዝዓቢ ክሻዕ ተኣርግ ምሳኻ እዩ ዝኣርግ ዩቲዩብ ብሓቂ ማለት እዩ ዝኾነ መስታወሻ ነገር ገለ ቪድዮ ትገብር እሞ ኣብኡ ተሰቒልካዮ أو يتصنحلك مس عواخ عاديو مسبلها وزح نجارات جيرها مالتي رأيو عمت كلت عمت جيراني خيط بيك ولا خافت أنا تفيديو تتملي على سخري أخلها بتعمي زحك سنة صبغ الفيديو اللي هتسرح خانك حما فيديو اللي حليت سنة خانك بتعمي ده سهلي أنا ما ذكرت على خوانا إيه قرط رأس كوينس وكه ولا قرط رأس هون ما ذكرت خوانا إيه لوزي صيني هم مالتيو أو زي لقوالا أدعى مالتيو كيكنا ورثت لحالتيو أو راسو نهاونا نيرمنا عدلنا مالتي إذا طحلا دحركك عاد طحلا مالتي طحلنا ستيبنا سوانا ستيبنا بتحمل يود سهرني ربك قالك حمل عدنا جرنا أنا خويرنا يو أريو هنا بقى ولد بتعميو دسبل እግዚአብሔር ልባርኸካ ብሓቂ እግዚአብሔር ተፈቲካ ብእግዚአብሔር ካትረኾ ከምቲ ብኣድማ ይዘልኩም ኣምናትና ወላድ ብእግዚአብሔር ካትረኾ ከምዚ حدار سلالة جوارخا سلالة مرعخا حفظ سلالة لك ولد رك مالتي يكونن بحق يعني بتعمي يزيدنا بزي زروازي مالتي ولد كافوتنا اللي بهالك أنا ولدنا مرة أولنية مرة قبلنية ما أنا هذا خميديو ولد كافوتنا مالتي كم زي انتن قال لكم ليه ولدنا هم يمزلوا كأو انتي الخاتم تي ولد خالها لخا من ما يمسلكاني ولادتي كم زقلي النجار يمسلكا مسولد كاجن بزح نجار حلفنا تخات تواسع مالتي إن ولد خسفتنا يولكا ولد همو كم زي قلي النجار يمسلكا جن بزح نجار يا ولد كافوتنا مالت مثلا تعمي خبرك تي ولد كالها لخا أي مسلكاني مسولد خات استمعوا ولد كافوتنا زبهال مسلاسي مسولد خات فولطة حق ولا أنا عيفت أهنيرة كذا ولو هز وليد لهالهم عاوز هز ولد خب بزح عجاركم جن عاوز وشتي أروع معت جيرنا عاوز أروع معت وشت أذكر خاجن بزح حاسة ما غير الله حقي ما رأينا لكم لخنا
እንታይ ክብል ደሊ እየ ወሊድካ ፈትን ልበሃል ብዙሕ ነገር ኣለዋ እና ኩሉ ነገር ተወሊድካ ኢኻ ትፈልጦ ኣሕዋተይ ማዕረ እና ዘይወለድኩም ለው ውላድ ይሃብኩም እግዚአብሔር ኣምላኽ ውላድ ብእግዚአብሔር ስለትረኽቦ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዘይሓሰብኩምዎ ውላድ ይሃብኩም ዝወለድኩም እውን እግዚአብሔር ኣምላኽ ብጥበቡ ይዕብየልኩም እና ኣርሴለ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብጥበቡ ይዕብየልኪ ዛጓለይ ንኹለኹም ብጣዕሚ እየ ልፈትየኩም ብጣዕሚ እየ ዘኽብረኩም ኩለኹም ማለት እዩ ሃፒ በርስደይ ኣርስየይ ሰላም የራኸብኩም ምስ ጓልኩም ንዓኻትም እውን እግዚአብሔር ኣምላኽ ብጥበቡ ይዕብየልኩም ጓልኩም ሃፒ በርስደይ ላበልና ኢና በሊዕና ከም ዘይሓልፍ ተጫዊትና እግዚአብሔር ይመስገን ጽቡቕ ሓሊፉ እና ኣብዚ ለ ወለዳ ስዋላሰተ እዮም ኣርስየይ ወለኹም ደስ ዝብል ሓሊፉ ብጣዕሚ ጽቡቕ ኣብዚ ለሓሙተይ ላ ሳዕስዑ እዮም ሙዚቃ ገይረ ሸርክለልኩም ነይረ ግን ኮፒራይት ከይሕዘኒ ኢላ እየ ምስክርታ ቦይስ እንትን ገይረሉ ብላዕላ ኦቨር ገይረ ነኹ እንትን ከይሕዘኒ ኮፒራይት ከይሕዘኒ ምስክርታ ቤተሰይ ታይዲስ ኩሉ ሙዚቃ ዘለዎ ኮይኑ ኩሉ ሙዚቃ ዘለዎ ተእተየ ከዓ ኮፒራይት ክብለኒ ኢለ እየ ኣና ብኸምዚ ድምፂ ኦቨር ገይረ ነኹ ብላዕሊ እቲ ኮፒራይት ከይብለኒ ዩቲዩብ ምቕባል ከይዓብየኒ ኣይ ምንባ ከይሓተኒ ከይቃፅዐኒ ኢለ እየ እምበር ዩቲዩብ እኳ ተቐቢለኒ እንድዩ هم كن هابي بيرثداي لكم صحف الله يخما كومنت مرة قواهم ون نزاوالي مرة قبلوا طعمينا فوتو عرسية أو لا ساعة سعية بقى قلت يوم جرى ودحري حلم مبلع دعان تاي لويلوم بروح لازم فيديو نيرو قل እና ቤተሰብ እዚኣ ነይራ ማለት እዩ ሰብስክራይብ ዘገርኩም ሰባት ሃልውን ዝውን ካብ ሰብስክራይብ ሓለፍኩም ለላቀጣሚ ኣስተርተሽ ዓውፅኹን ኢኹ ኣብዚ ለማ ዘርላ ሰዓት ኣይተቆነነትን